السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا ہمارا ٹاپک خون سے لکھے گئے جادو کے حوالے سے ہے۔ کئی دفعہ جادوگر جب مسحور پر جادو کرتا ہے تو وہ خون سے کچھ تعویذات لکھتا ہے اور ان تعویذ کے ذریعے مسحور کو بیمار کرنا یا جو سحر کروانے والا ہے اس کے تابع کرنا مقصد ہوتا ہے۔ کئی دفعہ ساحر یہ کہتا ہے، جب جادو کروانے والا ساحر کے پاس آتا ہے تو ساحر اس مطلوبہ شخص سے گندا خون جو خواتین کو ایام میں آتا ہے وہ خون منگواتا ہے اور اس گندے خون کے ذریعے وہ تعویذ لکھتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ تعویذ پانی میں گھول کر اس مطلوبہ شخص کو پلایا جائے جس کو اپنی انگلیوں پہ نچانا آپ کا مقصد ہو۔ یہ خون سے جو لکھا جاتا ہے جادو، اس کا اصل مقصد یہ ہوتا ہے کہ کسی کو بھی اپنے تابع کر لینا۔ یہ ساحر اکثر خون سے تعویذ اس صورت میں لکھتے ہیں اور گندے خون سے یہ تعویذ لکھا جاتا ہے۔ ایسے جو مریض جن کے لیے جادو جو کیا گیا ہے وہ خون سے لکھا گیا ہو تو ایسے مریضوں کے لیے آج کا ہمارا رقیہ اللہ کی توفیق سے ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ کامل یقین کے ساتھ ایسے مریض جو لوگوں کے تابع چل رہے ہیں، بنا وجہ کے وہ اس کی طرف مائل ہوتے ہیں، بہت زیادہ شدت سے ان کے دل میں اس بندے کے لیے محبت کا جذبہ جاگ جائے، اچانک مزاجوں کا چینج ہو جانا، یہ اس جادو کی دلیل ہے۔ اسی طرح محبت کے جادو کے اندر لڑائی جھگڑے کے فوری بعد اس طرح ہو جانا کہ جیسے کوئی بات نہیں ہوئی۔ ایسا مریض جب بھی آپ دیکھیں تو سمجھ لیں کہ اس کے اوپر جو سحر کیا گیا ہے وہ خون سے لکھ کر اس کے پیٹ میں اتار دیا گیا ہے، اس کو پلایا گیا۔ تو ایسے مریض توجہ کے ساتھ، کامل یقین کے ساتھ انشاءاللہ اس رقیے کو سنیں گے۔ اللہ کی توفیق سے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ایسے جتنے بھی مریض ہیں تمام کو شفاء کاملہ واجلہ عطا فرمائے۔ یا اللہ جتنے بھی سننے والے ہیں تمام کو اس نجس بیماری سے تو نجات عطا فرما۔ تو یا اللہ اس شیاطین کے شروں سے تمام سننے والوں کی حفاظت فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد وإیاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یاسین والقرآن الحکیم، انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، تنزیل العزیز الرحیم، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون، إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب، فبشره بمغفرة وأجر
الكريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين
الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينظر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق أليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام فبأي آلاء
تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان وإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة والنخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان
الصيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وأبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شجرة الزقوم إن شجرة الزقوم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم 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 إن شجرة الزقوم طعام الأثيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون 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 كغلي الحميم كغلي الحميم كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم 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 ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم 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 ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون. اللهم أبطل كل سحر مكتوب بدم مكتوب اللهم أبطل كل سحر مكتوب بدم مكتوب. या अल्लाह हर लिखे हुए जादू को खून से लिखे हुए जादू को बातिल कर दे. اللهم أبطل كل سحر مكتوب بدم مكتوب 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 اللهم
अबतिल कुल्ल सिहर मक्तूब बिदम मक्तूब अल्लाहुम्मा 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 अबतिल कुल्ल सिहर मक्तूब बिदम मक्तूब। या अल्लाह या हय्यु या क़य्यूम या ज़ल जलाली वल इकराम, जितने भी सुनने वाले हैं या अल्लाह इनके ऊपर अगर कोई भी खून से लिखा गया जादू किया गया है या अल्लाह उनके ऊपर से तमाम किस्म के खून के लिखे हुए जादू को बातिल कर दे। या अल्लाह तमाम खून से लिखे हुए जादू को बातिल कर दे, जादू को खारिज कर दे, जादू का इखराज कर दे। अल्लाहुम्मा अबतिल कुल्ल सिहर मक्तूब बिदम मक्तूब अल्लाहुम्मा अबतिल कुल्ल सिहर मक्तूब बिदम मक्तूब। या अल्लाह या रहमान या अल्लाह या रहमान या रहीम या ज़ल जलाली वल इकराम या हय्यु या क़य्यूम या ज़ल जलाली वल इकराम, जितने भी सुनने वाले हैं या अल्लाह जो भी खून से लिखे हुए जादू का शिकार हुए हैं या अल्लाह तमाम के तमाम से लिखे गए खून से जादू को बातिल कर दे। अल्लाहुम्मा अबतिल कुल्ल सिहर मक्तूब बिदम मक्तूब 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 अल्लाहुम्मा अबतिल कुल्ल सिहर मक्तूब बिदम मक्तूब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अज़ालिक खैरुन नुज़ुलन अम शजरतुज़ ज़क़ूम इन्ना जअलनाहा फितनतन लिज़्ज़ालिमीन इन्नहा शजरतुन तख़रुजु फ़ी अस्लिल जहीम तलउहा कअन्नहु रूउसुश शयातीन फ़इन्नहुम लाकिलून मिन्हा फ़मालिऊन मिन्हा अल-बुतान फ़इन्नहुम लाकिलून मिन्हा फ़मालिऊन मिन्हा अल-बुतान फ़इन्नहुम लाकिलून मिन्हा फ़मालिऊन मिन्हा अल-बुतान फ़इन्नहुम लाकिलून मिन्हा फ़इन्नहुम लाकिलून मिन्हा फ़मालिऊन मिन्हा अल-बुतान फ़इन्नहुम लाकिलून मिन्हा फ़मालिऊन मिन्हा अल-बुतान ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم إلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنظرين। जितने भी सुनने वाले हैं जिस किस्म की भी कैफियत हो, इस दम के सुनने से उल्टी हो, इमोशन हो तो घबराना नहीं है। इंशाअल्लाह इस रुक़ये को कसीर तादाद में सुने और जो भी कोई कैफियत समझ ना आए इंशाअल्लाह हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करें या कमेंट करें, इंशाअल्लाह आपकी रहनुमाई की जाएगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।